السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير. البنات، جيت نشارك معكم اليوم واحد الفكرة ديال هاد ال calcaire اللي تيتجمع في هاد البقراج ديال الضو. اي بقراج البنات، ماشي غير هذا، بحال هكذا يكون تاع الزاج. هذا البنات اللي تيبان لكم حتى في الجناب هنا في الزاج حتى هو calcaire. هذا البيض هذا شتيه، راه حتى هو calcaire البنات. المهم غادي نوريكم واحد الفكرة باش تخلصوا منه. هانتوما البنات شفتوا، ما عرفتش البنات مع الاضاءة شوية عيانه عندي. هانتوما البنات راه calcaire هذا مجموع. غنشارك معكم البنات واحد الفكرة زوينة. في اي بقراج عندكم فيه ال calcaire، قد ديال البوطه، قد ديال الضو، اي بقراج كتنفع معاه هاد الفكرة. انتما البنات كتاخذوا الماء عادي، كديروا الماء قياس اللي بغيتو البنات، تقدروا ديروه في ال maximum، تقدروا ديروا اقل من هكذا. كتاخذوا البنات مكون سحري الحامض. انا عندي البنات حامضه ونص، غادي نقطعهم وغنديرهم هنا ونرجع معكم. ها هو البنات درت فيه الحامض، عصرتم الحامض اللي درت هنا، عصرته واحد شوية. غتشعلوا عليها البنات وتخليوه حتى يطيب، حتى يطيب على حتى يدير لي بولي، حتى يطيب على خاطرو. هانتوما البنات هو جالس يطيب. هاد البقراج كان عندي انا من زمان البنات، راه مسكين صراحة تمرمد ولا حالته. كان تيشعل بالضواو من هنا، كانوا فيه الضواو، خديته من ليدل صراحة صدق زوين. ما عرفتش انا علاش الضواو ديالو اللي كانوا تيشعل ما بقاوش خدامين، ما عرفتش. هانتوما البنات من بعد ما طفى راه طاب. هانتوما غتشوفوا البنات انا قطعت الفيديو، راه طاب وطفى على خاطرو. هانتوما شوف ها هو طفى. المهم البنات كتخليوه هكذا، ما كتقيسوه ما حتى شي حاجة، كتخليوه هكذا تيبرد. وللعلم البنات هاد الطريقة راه تقدروا ديروها للبقارج كاملين، سواء هاد الالكتريكو ديال الضو او لا هذاك ديال العادي ديال البوطه. اي بقراج فيه ال calcaire ديروا ليه هاد القضية. ها هو البنات خليته دابا حتى يبرد، ملي غادي يبرد غنرجعوا نكملوا مع بعضياتنا. بنات هانتوما من بعد ما شعلتو كيف قلت لكم هادشي كلشي غادي يمشي البنات. شوفوا ال calcaire، شوفوا شوفوا البنات كلشي هادشي غادي يطير. غنخويه معكم البنات وغتشوفوا ال calcaire لتحت ما بقاش طار. نتسناو نجيب شي حاجة نخوي فيها هاد الماء. غنغسلو البنات وغادي نشوفوا مع بعضياتنا النتيجة الاخيرة. هانتوما البنات الماء اللي قلت لكم خشيت فيه دابا سخنتو البنات حيت الحال بارد. سميتو درت هاد الغلاقه هنايا وخديت البنات طرف الحامض وكنحكو هكا على جنب الفوق باش هكذا يوصلوا الحامض، باش ملي نحكو حتى هداك الشيء اللي كان الفوق ما وصلوش لما يطير. هانتوما البنات النتيجه. كنتمنى البنات يكون باين ليكم. شوفوا هنا ال calcaire اللي كان هنا حتى هو مشى، كان هنا في الجناب، كان هنا من التحت. غنمسحو مزيان البنات حيت باقي سارد. ها هي الغلاقه. سمحوا لي البنات على الاضاءة راها ما بيناش مزيان. هانتوما البنات كي ولا. هنا البنات راني درت فيه الماء وشعلته باش تشوفوا البنات النقا ديالو، عرفتي ولا نقي تيشعل، حيد منو ال calcaire كامل، الدجاجة تنقات كله ولا تيشعل البنات كيف ما كتشوفوا. البنات فضلا وليس امرا، الى جاتكم الفكرة زوينة وكتستاهل المشاركة شاركوها مع الحباب والاصدقاء والعائلة ديالكم، وما تنسونيش من les likes ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.